Salut la famille، نهاركم متغودة، نهاركم كسبر مرحي، نهاركم فغاولة، وعدوكم طايح فوق طاولة. أخيرا طلعت من شيلة الفلوس اللي كنت عالق فيها. عييت أن نوض كل يوم وننفخ في خشمي بورقة 20. عييت أن كل يوم ندوش بتريزيمي. عييت أن نلعب PlayStation 5 ونصوغ ب 15 Pro Max. عييت أن نعوم في حوض السباحة الكبير بدل البحر. عييت نمشي الساونا بدل فواغ. وعييت ناكل كوروانسون بدل فغادي الدحي. اليوم الحمد لله أنا حر. La liberté، la liberté c'est d'abord، OK. أريد أن أعيش حياة طبيعية، كرهت حياة الأموال. كيليان مبابي، اختصر، أين هي وجهتك القادمة؟ الصراحة je ne sais pas. زمغي يا حليمة، ميسي مبابي وغاي زوز نساوين وزوز ولاد يغاجوا فيا، أرجوك. متزوج زوز وجايب زوز، بس كان خديت أغنب غاجغت لك 5. ميسي مبابي. يا راجل مبصغ وخيرك، ما نعرفش والله وين بنمشي. اصبر شوية تو نخش على صفحة فابريزيو، مرات ننزل علي حاجة. ذمر يا حليمة، ولا لما يطربق عليه بيراث وب0 يورو، 0 على الثمال. الو سعودية، يا نيمار، يا رونالدو، ديروا مكالماتكم واتصلوا بيه ولا ذيبوه قيموه من علينا. هذا خثوا على الخط، ديروا حل. طبعا عارف انا ملياس علاقة نلعب في انتر ميامي، لكن انا برشلوني للارض. بما انكم كملتوا الفيديو، شرايكم نستغفروا في ال10 ثواني اللي فضلوا؟ والسلام عليكم.